ومراد انا عيرتك، ما كان مراد حاقد علينا مالك؟ انت واش ما تتعقلش على التعامل اللي تتعيط عليا؟ السلام عليكم يا اخوان، السلام عليكم يا اخوان، تحية لكم، مرحبا والف مرحبا. ما تنبغيش نبقى ندير هاد الفيديوهات هادو، ولكن عندي واحد المتتبعين ديالي تيصيفطوا لي اخوتي بعض اللقطات، تيتبعوا لايفات ديال شي بعض الناس اخرين عندهم قنوات في البرازيل هنايا. اما هي تصيفط لي واحد الدري، تندخل عندي ناس يتفرجوا فيا، متتبعين ديالي، تلقاه مصيفط لي هذا مقطع، هذا تيهضر عليا، هذا مقطع تيهضر عليا، هذا تيعاير، هذا تيعاير. في واحد اللحظة مصيفط لي واحد ال live كان دايرو مراد في شي قناة ديال شي واحد اللي ساكن معاه تما ولا ما عرفت، حيت انا ما تنتفرجش في راسي، انا راسي ما تنتفرجش فيه، ما تندخلش كاع اليوتيوب انا ديال البرازيل اصلا. مريح ما عليا ما بيا، مصيفط الدري هذا صور لي المقطع اللي هضر فيه عليا مراد. قال لك انا عايرتك مراد، انا عايرتك ومراد، انا عايرتك. ها واش دابا انا عايرتك؟ انا تنهضر معاك، بغيت عارفك كتشوف هذا الفيديو هذا، انا عايرتك. ها انت ما عندك 40 عام وما عندكش عقل، مالك؟ مالك واش فقدتيها؟ مالك معلم؟ تدير عقلك. قلتي قديم في اليوتيوب، اش قديم في اليوتيوب؟ ما باينش لك انك قديم في اليوتيوب. قلتي قديم في السوشيال ميديا ولا ما فين السوشيال ميديا اللي قديم فيها انت؟ اللي تيجي شي واحد بلا ما نخسروا الهضرة، اللي جي تيقول لك عز الدين هضر فيك عايرك، تتيقو. انت شنو نهضر فيك انا؟ قول لي دابا علاش غنهضر فيك انا؟ علاش؟ شنو هو الحاجة اللي فيك غنهضر فيك فيها انا؟ ها ما عندي ما يدار نهضر عليك انت. ولا قول لي دابا انا مراد قلتي في واحد اللقطة صور لي الدري، حتى مول هذاك مول القناة اللي كنتي داير معاه ال live قال لك نساه نساه الله يسهل عليا. هذه عجبني في هذه اللقطة هذه. انا ما بعدا كاين يحملني ولا ما يحملنيش، بعدا كاين عاطيني الثقة. ما كان مراد حاقد علينا مالك؟ انت واش ما تتعقلش على التعامل اللي تتعيط عليا خويا عز الدين باغي 20 ريال، باغي 40 ريال، باغي 30 ريال، تنقول لك لا. واش عقلتي على هذا الشيء؟ ها عقلتي على هذا الشيء مني كان حتى واحد ما عاقل عليك تنعيط عليا انا تنعتقك. ها ما كان مراد مالك؟ امول بيكالا في البرازيل تتصرف عليه وحده كبير شارفه، شفتيها واش شفتيها مباشرة انت ولا تتبقى تحلم تتخيل لي وحده اكبر من غير كبر منه، تكون كبر منه بعام ولا غير واخا تكون كبر منه بشهر يقول لك شارفه. بنادم مريض هذا. حياتي هذه اللي انا عارف مع من، لانك انت شفتيني مباشرة مراد مني مشيت عندك الفيكتوريا، قالك شتيني كيدير شتيني. ها وقول لهم عز الدين تبارك الله ما شاء الله، من تكون غادي في البحر ديال ما قولها لهم ولا تقول لهم وحاقد عليا يا معلم، وما كرهتيش حتى تكون في بلاصتي. هذاك الشيء علاش تبقى تجبد لي هاد الهضرة هادي، تتصرف عليه، تقول لك تتصرف عليا. انت ماك ما طحت حتى 5 سنين وانت في البرازيل، ماك ما كنتي تتصرف وما عقلوش عليك، كنتي تتصرف، انت تتصرف، انت مراد تتصرف على البرازيلي وما تتعقلش عليك. انا غادي تصرف عليا، اعطيك الثقة مراد، انا عاطيك الثقة، عاطيك الثقة بلا قياس. وما تندخل الفيديو تنقول لك عقل على الخير. انا داخل دابا في الفيديو تنقول لك، كنت نقول لك عقل على الخير، وراه لا اديتيني اقسم بالله تاديك الله من عنده، حيت ما تناديكش، حيت انا داخل سوق راسي ما درت عليك، ما سبيتك، ما عرفتك، ما شفتك، ما عرفتك فين شاده، واش في المغرب ولا في البرازيل دابا انت، والله ما عارفك فين كاين. حتى تيصيفطوا لي الدراري راه فين كاين، ها فين كاين، ها هو اللي هضر عليك، ها اللي هضر عليك، ها اللي سبك. اتقى الله، اتقى الله، عطيني الثقة راه مراد. تراك عارفني وشفتيني مباشرة وانت نخافوه بلا ما نبقاو داويين بزاف. التيقار. قلت لي قديم في السوشيال ميديا. اش قديم في السوشيال ميديا؟ فين قديم في السوشيال ميديا؟ عمر شي واحد قديم في السوشيال ميديا وباقي ما فهمش السوشيال ميديا. اللي جا تيقول لي هذاك عز الدين سبك، تمشي معاه. رجعوا عندي في وسط ال live، انا قالوا لي مراد سبك، قلت لهم خذ ياخذ راحته. انا قبل منك في اليوتيوب، ياك قبل منك في السوشيال ميديا، وانت قبل مني، وانت اعزكم الله كتخسر الهضره. انت تبيعوك العجل بحال شي حلوف. وعلاش انا ما تيبيعونيش العجل؟ تيجيو عندي تقول لي يا مراد راه سبك، تنقول لهم هانيه، تنخليه يسب على خاطره. مراد انا عندي اليقين، ها انا ما غنقولش انت اللي خايب، حيت انا درت معاك الا الخير. نهار اللي كانت البرازيل، ساو باولو كامل والبرازيل كامل، المغاربة ديال البرازيل كلهم ضدك، وانا كنت غادي عندك. ومني قلت للمتتبعين ديالي راه غادي عند مراد، هما بداو يعيطوا عليا ما نمشيش عنده، ما بغاونيش نمشي عندك بزاف اللي ما بغانيش نمشي عندك. ومشيت عندك ودرت راسي، ومشيت عندك ودرت سديت ودني ومشيت. مشيت عندك، ضربنا دوره، ريحنا، شاركنا الطعام، وفي الاخر ياك تتقول لهم هذاك تتصرف عليه وحده. ايوا مني انا تتصرف عليا وحده وقلبت حتى على وحده تصرف عليك يا مراد، حتى ما كتبقى داوي بزاف. حتى اسهل حاجة عندي هي امراة، انا حيت عندي ما شاء الله. يا ربي تحفظنا، يا ارحم الراحمين تحفظنا، يا ربي تحفظنا، يا ربي تحفظنا، يا ذا الجلال والاكرام. عطينا التيقار، عطينا التيقار، الله يسهل لك. مول بيكالا ولا بيباكا تتبعد تتهضر، ما كنتي في سان باولو ما قلتها ليا في وجهي. هو مراد راه ما ناديكش، واخا تكون قدامي غتقولها ليا في وجهي غنبقى نضحك لك، حيت انا بنادم نتسناه تيضرب يمسني غنوريه الوجه الاخر. ما كانت تباريش مالك. عطينا التيقار، عطينا التيقار، الله يرحم الوالدين. دير عقلك، دير عقلك، دير عقلك. راه خاصنا نزربوا على راسنا، نمشيو نديروا الولاد ونديروا الوتاد ونديروا اللي على رجعه. بقى تابعني انا، سير اخويا خدم على راسك. ماك عامر عليا مراد، مالك انت ما كنتش تفروحتي ولا شنو؟ بنتي ليا عامر عليا بزاف بزاف، عامر عليا بزاف. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وانا راه ما منيت عليك ما والو، عقل على الخير اللي درت فيك، عقل على الخير اللي مش تعيط عليا خويا عز الدين خاصني واحد 40 واحد 30، تنقول لك لا ما عنديش Pix، وتمشي نجري على الدار كاملة. تنقول عليهم عاودتها 1000 مرة هذه، لانك انت اخويا ما باغيش تتفقصني، لانك اخويا انت تتبين انك ما فيكش الخير، وانا عندي اليقين. دابا هذاك اللي معاه انت دابا راه غتضاربوا في الاخر، ما غتفاهموش، لان المغاربة عندنا ما تتفاهموش مع بعضياتنا. تصرف عليا، تتصرف عليا، ندير لك خاطرك، تتصرف عليا وقلب على تصرف عليك. تحياتي لك. وهذه اللي تتعاير فيها وراه هذه راه من اطيب خلق الله، فهمتيني؟ هذه اللي تتعاير فيها انت راه ما شاش مباشرة تقول اللي تيعاير ديما، هذاك اللي تيسب اللي ما توصلش العظم تيقول خامز. يلا تحياتي لكم. هانية اخوتي، اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله العلي العظيم عاطيني الناس التقار، واخويا هو عامر عليا يا شيري. راه قلت لك ياديني، الا مشى تاديني راه عارف راسو غيتادى من عند الله، كيف اداني من قبل وتادى من عند الله. راه الله تيشوف، حيت ما تناديكش وتظلمني، ودعوة المظلوم راه تجيك. الله يرحم الوالدين، عطينا التقار، عطينا التقار مراد، عطينا التقار، لانني انا معاك. بلا ما تبقى تدخل لي الهضرة وتخرج الهضرة وتبعد الهضرة، لانني انا تنجيك نيشان، بلا ما تبقى من البيكالا ولا من الطيارة ولا من السيارة. الله يسهل عليك. واخوتي هاد الشكل اللي انا هضرت معاه بحال تنهضر معاه انا دابا، حيت انا ما عنديش معاه التواصل، راه بحال تنهضر معاه هو دابا انا نيشان. لان تبقى فيا الحال. بنادم ما تيعقلش على ضره ديال الخير. شتي واخا نكون داير فيك الشر اللي داير، عقل على واحد الخير، لان ولد الخير تعقل على الخير. درتي معايا واحد ال plan اللي الشيطان وما يبغيش يهرس خو رزقه، ومع ذلك نسيتو. تتعيط عليا وما تنفوتكش شاك، وفي الاخر تتهضر عليا بهذه الطريقة. تحياتي لكم يا اخوان، والتحيه لك، تحية لك. انا بغيت نقول لك، قلت لي قديم في ال social media تيجي بنادم تيبيعك العجل، تيبدا يقول لك عزتي انت سبفك، وترى تيطلعوا عليك هذوك راه شياطين، هذوك راه هما جبدوا لك الصداع. دابا من مش صيفطوا لي ال live قلتي بانك ضاربوك مع الشهبه ولا ما عرفت شكون هذيك الشهبه، ما فهمت والو، ما تفرجت في الدقيقة، خرجت. راه هذاك اللي مشى جبد لك الصداع مع هذيك الكاوريه اللي هذيك البرازيليه اللي انت كنتي معاها قلتي هي شهبه، مشى ترجم ليها في الانستغرام، راه هذاك يمشي عندك يقول لك راه عز الدين سبك باش تتعايرني، ويجي عندي انا يقول لي انت راه عز الدين مراد سبك باش انا نعايرو. فهمتي اش هادو؟ راه الشياطين الانس. ومراد تدير عقلك، ما تبقاش جبدني وعطيني شي قرار كاع ما مسوق له، كاع ما عارف واش كاين في البرازيل ولا في قنقان. عقل على واحد الضره ديال الخير، الله يرحم الوالدين. والسلام عليكم.